يلا شباب. واحنا اللي قلنا يا الله وكل الشعب صاح، فكرنا ولسه عم تحكي بموضوع الافراح، موضوع الدنيا عرب والله زاد القلب جراح، عيون الاطفال حمراء ربال الدنيا، والشعب كله اجمع هذا السفاح، الشعب عم تقتلنا والشهداء على الجنة، والله الناصر نظامك والله طاح، سوريا لنا والنصر اطلع يا مجنون، احنا ثوار وما نرجع الا لرب الكون، احنا اللي قلنا يا الله وكل الشعب صاح، تقتلنا ولسه عم تحكي الموضوع الأصلاح، موضوع يا عرب والله زاد القلب جراح.